بما اننا في الصيف والحر فمحتاجين ناكل حاجه منعشه، تعالوا نعمل ايس كريم بطريقه سهله جدا في البيت وطعمه تحفه بجد. ممكن تعملوه باي فاكهه عندكم. انا كنت هنا عاملاه بفراوله، هعمله معاكم بالموز دلوقتي بنفس الطريقه. هتجيبوا اي فاكهه عندكم وتكونوا مجمدينها في الفريزر، لازم الفاكهه بس تبقى مجمده. بعد كده بحط الفاكهه وبحط عليها زبادي. انا 3 موزات حطيت عليهم تقريبا 3 معالق زبادي كبار، وبحط نكهه الفانيليا. ده اللي بعمله مع اي نوع فاكهه انا هستخدمها. بحليه انا بصراحه بحط معلقه واحده بس من العسل لان الفاكهه اصلا بتكون مسكره، وبضربهم في الخلاط هيوصلوا القوام. بصوا القوام كريمي ازاي، هو ده القوام اللي انا عايزاه بس كده. بعد كده بحطه في قوالب الايس كريم. لو انتم مش عندكم قوالب الايس كريم دي، ممكن تحطوه في قوالب السيليكون العادي، ايا كان شكلها عندكم تحطوها وهتاكلوه برضو كانه قطع مثلجه، طعمه تحفه بجد. هحطه كده وبعد كده بجمده في الفريزر، بيقعد حوالي 3 او 4 ساعات. وفعلا انتوا لو دقتوه هتعرفوا، يعني هتحسوا فعلا طعمه هيفرق عن اي ايس كريم تاني دقتوه. ده كان بالموز. وطبعا ده شكله بعد ما اتجمد، بصوا شكله بقى بجد هتحسوا بطعم الموز حقيقي. كمان عملته بالبطيخ كان تحفة بجد، يعني عايزاكم تجربوه. اطفالكم هيحبوه جدا جدا. بصوا ده كمان مكمل بطيخ، طلع تحفة، عملته بنفس الطريقة بالظبط، فجربوه.